صار وياك قبل؟ تمشي بمكان تسمع كلمة، فجأة تحس انك عايش هاي اللحظة من قبل بالضبط، نفس النظرة، نفس الصوت، نفس التفاصيل، بس انت متأكد انه هاي اول مرة تمر بهاي التجربة. هاي يسمونها déjà vu، يعني شفت شي من قبل، بس شلون وليش نحس هيج؟ déjà vu شعور غريب يمر على اغلب البشر، لحظة سريعة تحس بيها ان الشيء اللي قدامك صار من قبل، بس ما عندك لا دليل ولا تقدر تشرح ليش. العلماء يقولون هاي مو رؤية مستقبل ولا ذكرى قديمة، هاي مجرد خلل بسيط بدماغك. بس شنو نوع الخلل؟ بعض العلماء يعتقدون أن السبب هو تداخل الذاكرة الطويلة والقصيرة، يعني الدماغ يسجل اللحظة مرتين بمكان ما يسجلها مرة واحدة، فتحس انها صارت قبل بس هي صارت بنفس اللحظة. مثل ما يصير لما تسمع صوت من سماعتين بس واحدة متأخرة شوية. بس الغريب أغلب الناس تمر بهاي الظاهرة بعمر الشباب، خصوصا من ال 15 ل 25. ليش؟ ما حد يعرف بالضبط، بس يربطوها بالإجهاد أو التركيز الزايد أو قلة النوم. النظريات اللي العلم ما يثبتها بس تبقى تخوف. الناس تقول ان déjà vu دليل انك حلمت بالموقف من قبل، وهاي اللحظة هي تنفيذ الحلم بالحقيقة. ناس غيرهم تقول احنا نعيش باكوان متوازية وكل نسخة منا تعيش حياة مختلفة، بس احيانا هاي الاكوان تتقاطع وتوصل لنا لحظة من نسخة ثانية، فدماغك يتلخبط. واكو نظرية تقول كل شيء بالحياة مخطط من قبل، وال déjà vu هو لمحة من ذاك المخطط، كأنه الكون قاعد يذكرك انك على المسار الصحيح. déjà vu لحظة واحدة بس بيها اكثر من احتمال واكثر من تفسير. انت صار وياك وشنو تظن؟